هذا الطبق الحلو اللي حضرته. أخليه يحمس بالبهارات 10 دقائق. ما استغنى عن عيدان الكرفس، ينطي طعم كلش طيب للأكل. عندي الكرفس والفتيتة والكرات، شوية ملح وفلفل أسود. ريحتهم تجنن بالطباخ ما شاء الله. قليته وذب مية، ضفت له شوية صوص أحمر على نار هادئة قاعد يتقلى. هاي بيه بس مية، راح أحطه بالجهاز. واو، هذا شكله كافي يجنن. أضيف له بهارات الكريتر، ما أضيف له فلفل أسود، ملح وبهارات، تصير هالشكل الحلو.